مرحبا بكم من جديد. كما نعلم فصل الشتاء على الأبواب حيث تكثر نزلات البرد. اليوم سأقدم لكم طريقة تحضير علاج سحري لنزلات البرد ولجميع الأعمار ابتداء من 8 أشهر فما فوق. فهو مفيد لأولادنا حيث يحميهم من نزلات البرد الصباحية أيام الدراسة. هذه الوصفة مفيدة لمن يعاني الضعف الجسدي ويقوي الذاكرة عند الأطفال، كما أنه يقوي الشعب التنفسية وآلام المفاصل والإمساك المزمن والنزلات الصدرية. كل ما عليك فعله هو الاستمرارية. للتعرف على هذه الوصفة ألقاكم بعد هذا الفاصل القصير. المرجو الانضمام للقناة وذلك بالضغط على زر الاشتراك الأحمر. وإذا أردتم التوصل بجديد فيديوهاتنا فور نزولها اضغطوا على الجرس، ولا تنسوا دعمنا بلايك إذا أعجبكم الفيديو. سنحتاج إلى 500 غرام من التين الجاف أو أكثر، والثوم وزيت الزيتون والعسل الطبيعي إذا كان متوفرا. أما طريقة التحضير فهي جد سهلة. لقد قمت بغسل التين الجاف من الغبار للوقاية، وسوف أضع في كل حبة فص ثوم بعد تقشيره. طبعا سوف أريكم العملية الآن، فهي جد سهلة وبسيطة، كما أن هذه الوصفة غير مكلفة. كما نرى هنا حبة ثوم، كما نرى هنا حبة ثوم كبيرة. سوف أقوم بقص هكذا. والآن سوف أدخل فص الثوم هنا بهذه الطريقة. أنا قد قمت بهذه العملية قبل قليل. هكذا أدخل فص الثوم من هنا. كما ترون لقد قمت بإنهاء هذه العملية، والآن سأقوم بطهيها على البخار حتى ينضج الثوم ويصبح الطين طريا جدا. سوف أضعها هنا بهذه الطريقة. وأقوم بإغلاقها جيدا، وبعد نضجها سأقوم بطحنها في هذه الآلة. ويستحسن في هذه الآلة بدل الخلاط الكهربائي. فهي تتطلب بعض المجهود العضلي. والآن سوف أقوم بمزجها بزيت الزيتون، ويجب أن تكون كمية مهمة من زيت الزيتون لكي يحافظ عليها
كما قلت لكم، إذا كان هناك عسل طبيعي إذا كنتم تتوفرون عليه فهو مفيد جدا مع هذه الوصفة، ويمكنكم مزجه معها. هذه الوصفة أنا أصنعها الآن لكي أعطيها لابنتي، فهي مصابة بالزكام. وبعد انتهائنا من مزجها نقوم بوضعها في إناء زجاجي محكم الإغلاق ونتركه لمدة يوم ونستعمله. ويؤخذ ملعقة منه ويتناول الشخص مقدار ملعقة كل صباح على الريق، وملعقة عند الذهاب إلى النوم إذا كان مريضا. أما للوقاية فيكفي ملعقة في الصباح على الريق. أتمنى أن ينال هذا الفيديو إعجابكم، على أمل لقياكم في فيديوهات قادمة إن شاء الله.